Normalement هذه السمانه ان شاء الله خويا. علي من تهبط على وين راك في فرنسا؟ السعودية؟ نحبس على قطر، على قطر. وين راك في السعودية؟ انا في السعوديه. على بها راك تحل ال vide، راك لك. هكذا يا الكلبه، هكذا. Non non non، championnat مليحة تما، راه لاقي روحه. لا راه. طيب بيناتنا، اسمع اسمع بينا، اسمع اسمع، انا احكي لك هذه، اسمع. meilleur. اسمع. واحد. هذه. meilleur واحد. شريكي شوف. آه. Des coups francs كاين. ما كاش، كاين انت من بعد كريستيانو واللي coups francs. ميسي موراك ميسي. لا، رونالدو هو من البعيد من يضربها من 40. لا سي مودية تاع وين كان يماركي من بعيد. أوه. Des coups francs حطها. من 40. بيناتنا، اسمع، في المروك عزتين اي جودي، دخلت له على 6 تاع الصباح، قال لي اسمع. قالوا كنت دار عمتي. اسمع يا جمال، يا جمال، انا داخل معك الشيء ويسمع طين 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 طين، قال له اسمع، قال له اسمع، قال له علي وشنو هذا؟ قال له انت راح تسكر كاع l'hôtel انتايا. اي اسمعني اسمعني. ويوسف اسمع، اسمع، في المروك بونجاح كان معايا اخويا، كان يبات معايا يوميا. واش كان يعني اسمع، توصل بيا، وصل زعما شغل راك في الست زعما باللوطه باللوطه خويا، ما تروحش. تا خويا باللوطه، تا خويا. كنا اسمع، كنا انا ويا خويا العزيز نقعدوا في la piscine، واحد ما سامع بيه. وين؟ هم عندي راهم يا بغداد، راهم عندي هذوك التصاور. اسمع، شفيت نهار كنا دايرين entraînement في l'armée. صورني نخطه، صورني. غادي ديك passage درت افتيسان وطاحوا لك سنيك. شفت يا اخو، شفت كيفاش وليت عم بالك لي من وليت نشوف. ساعة داخل باللوطة نهار درنا préparation جرى اكثر من كريستيانو داخل. نهار سرقوا لك ميكرو، شفيت. باللوطة داخل نهار اللي درنا يا préparation. انا نحكي لك هذه، نحكي لك حكاية على الميكرو. انا وجمال بالعمري كنا نباتوا في chambre واحدة، نهار ديمارات يعني الانترنت والفيسبوك وكذا منا، انا غير زعما نجي نرقد نلقى جمال يفتح ال PC، نقول له جمال حنكونيكتي، ها ها ها. وين راك؟ والله السعودية وين؟ تما. والله غادي عباك باللي اقسم بالله غادي يسبكم ثاني. خويا راك غير تزيان حبيبي الغالي. الله يحفظك. صباح الطالب يا. باللوطه ما يسمعلكش مليح هذا كي كنت فيك، ما يسمعلكش كي كنت نرضى. قالنا شكون هذا؟ اسمع، بونجاح بالليل بن عمرين كي كنا نلعبوا على الطالب كان فاضي تاعنا وش فيه. شحال في عمرك هشام؟ اسمع، والله غير عباك باللي والله غير فكرتوني في الايامات، والله غير ربي يحفظكم خاوتي. وحشناك صاحبي. حسناك خويا والله. اخويا حمد. والله غير صافي. انا سمعت التحليل تاعك بالوضع، انا سمعت التحليل. عندك الصح. واش راح دير دوك، تحليل ولا واش راح دير؟ هي كنت حنخربها وكنت حنهضر على المهابل اللي راهم دايرين حاله في الجامع. خويا كوبي وهضر عليه من حبيت. إيه لا لا، ما اسمع، بيناتنا خلاص جامع الخوكه في السعودية، الاحترام نهبط المستوى. نيشان نيشان. نيشان نيشان. صارش بينا خويا. شيكور les coups francs خويا. يوسف عباك باللي خويا والله غير راني فرحان لك اقسم بالله. الله يحفظك. نقول لك على عباك كيما قال وليد الرسالة هذه، قال له وليد الرسالة. قال له اسلمت يا وليد؟ قال له لكن من الكفر الى الايمان. هكذا. هربوا.